للتوزيع والبث الشبكي أحمد ميديا. دنيا زرقة كانها خنقة، كنت أحس روحي يتيم، طاح كل شي، أقدر أمشي، خل أقول الله كريم. أكو وادم مو شوادم، استغفر الله العظيم. ناس عوجة ودنيا ضوجة ووقت مو كلش رحيم، وجه ديرة الغير ديرة وخاف هم القرجين. كون ما بيها كذب، بس سلم ماكو حرب وكل بشرها مستقيم. اسكت احكي اضحك ابكي من كثر ما بيا ضيم، مو مأيس راح اغلس وخلي احس روحي بنايم. إلقاء وكلمات الشاعر أحمد محسن العتابي. تم التسجيل في استوديو العراق للإنتاج الفني بإدارة ليث كريم وعلي.